السلام عليكم. جيناكم في فيديو جديد. هونداي اكسنت بوست ملتي ميديا اندرويد على شكل طابليت. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. هذا لا عجبكم ما تنساوش لايك كومونتير تشجعونا، واللي مازال ما مابونيش في القناه يتابونا معنا ويفعل داك الجرس باش يوصلوا كل جديد ديالنا. اخوان، ملي كندخل البارامتر ديال لاشين ديالي كنشوف كنلاحظ الناس اللي كتفرج فيا بزاف ما مابونياش عندي. الناس اللي كتفرج فيا بزاف ما مابونياش. حاولوا تابونوا عندنا في القناه باش تزيد تكبر، ونتمنوا الخير لكل شيء. الله يسهل على الجميع. خليكم معنا في الفيديو هذا حتى الاخر، ما تمشيش، استافد له غير شويه. تقدر اي حاجه تقدر تنفعك في الحياه. خليك معنا، كتعرف ولا ما كتعرفش ما عندناش المشكل، تكون حريفي ولا ما تكونش. خليك معنا في الفيديو حتى الاخر وخلي لنا شي كومونتير اللي تحفزنا به.
نحطو البوست ديالنا في بلاصتو كيشد مزيان، ما نضربوش من الوسط ملي يكون نركبو. ردوا البال في الفيديو، نضربو غير من البلاستيك من الجناب باش البوست ديالنا ما يتأذاش للوسط. هنا ركبنا كلشي، لي زاكراف، الفيشات، كلشي، مبقى خصنا حتى حاجه. هنا البوست ها هو ديمارا كيف كتشوفو كيجي على هاد الشكل الميني، لي زابليكاسيون كاملين فيه. ها هو نزيدو نقربو لكم شويه باش تشوفو. جوجل بلاي ستور، يوتيوب، فيه كلشي. آه، طابليت، طابليت محطوطه، وفيه حتى الصوت زوين، امبليفي كيخرج الصوت تبارك الله ما نذاكروش. هنا الجي بي اس باش كيوريك الطريق الا بغيتي تمشي لشي بلاصه، كتلونسي ليه اي شارع كيديك ليه. فيه لوروب وفيه المغرب، فيه تقريبا العالم كامل. كتدخل فيه، كدير الكونيكسيون، كتبدا تدخل في الجي بي اس، كتبدا تدخل الدوله اللي بغيتي تمشي ليها، كتدخل لك حتى كتخرج على برا. انا الكاليتي ديال الفيديو ديالو هنايا. وبالنسبه لليوتيوب حتى هو راه فيه، غير هو ما غيخدمش حيت خصك تدخل الجيميل ديالك. السيد باقي ما دخل الجيميل ديالو، خصو يجي البلاي ستور ويدخل الجيميل والمود باس ديالو باش كيتفتح الكونت بحال التليفون الا خديتيه جديد. هادشي اللي كاين. الكاميرا ديال المشاريع راه كتجي على هاد الشكل حتى هي، كتبين مزيان. هذا هي البوست ديالنا، هو هذا جا على هاد الشكل هذا. نهاية الفيديو، نتمنى تكونوا بخير. الفيديو الجاي ان شاء الله، الى اللقاء.